الزيارة إلى المدينة التاريخية يزد كانت سريعة جدا، ولكنها زيارة لن تنسى أبدا. رأينا فيها أشياء جميلة، ولكن رأينا فيها ما لا ينسى أبدا. لطالما حلمت صغيرا أن أزور مدينة من مدن ألف ليلة وليلة، إلى أن ذهبت إلى يزد في قلب الصحراء، وأصبح الحلم حقيقة. خضت في سحر حكاياتها وعمق تاريخها وأسرارها المروعة أحيانا. مدينة تدخلك في آلة الزمن وتلقيك في غيابات التاريخ، حيث قوافل التجار والخانات ومعقل الديانة الزرادشتية. تصنفها اليونسكو كثاني أقدم مدينة ما زالت مأهولة في التاريخ بعد مدينة أور السومرية في العراق بعمر يناهز 5000 سنة. من بعيد استقبلنا جامع مسجد يزد الكبير بصومعتين شاهقتين متعاليتين ترشد الزائرين من بعيد بارتفاع 52 مترا. بني في القرن الرابع عشر من تصميم المهندس سيد ركن الدين. تتالت التحسينات عليه في الفترات السلجوقية والصفوية والقجرية. يقال أن الجامع بني على أثار معبد للنار. غير بعيد عن المسجد نجد ميدان أمير جقماق الذي يتكون من مسجد وتكية ومخازن مياه يعود عمرها إلى حوالي 600 سنة. الأبنية مرصعة بالكاش الأخضر بطراز مميز. زيارتنا الرسمية الأولى كانت إلى معبد النار الزرادشتي الشهير ويدعى أتشكتاه بيزد. بني سنة 1934 تخليدا للنار المقدسة المسماة أتاش بهرام، وهي فرع من نار ما زالت مشتعلة منذ 1500 سنة. حافظ عليها رجال الدين الزرادشتيين من الانطفاء، وهي نار من بين 8 مشتعلة باستمرار في المعابد الزرادشتية والوحيدة في إيران. والزرادشتية هي ديانة إيرانية قديمة جدا، كانت الديانة الرسمية للدولة الإخمينية. نسبت إلى مؤسسها زرادشت، وهناك من يعتبرها أقدم الديانة التوحيدية. بدأت في التراجع مع دخول الإسلام إلى إيران، حتى بلغ عدد معتنقيها اليوم 120 ألفا فقط. ومن بين أغرب تعاليم الزرادشتية إلقاء جثث الموتى في أبراج الصمت، فهم يرون أن جثة الميت غير طاهرة ولا تصلح أن تختلط بالعناصر المقدسة من ماء وتراب وهواء ونار، لذا فهم يلقونهم في أبراج الصمت حتى تأكل الطيور لحم الميت، ويتم بعدها إلقاء العظام في حفرة وسكب بعض السوائل عليها كي تذوب. ويقوم بهذه العملية رجال دين يسمون بالناس سالار، يعيشون هناك ولا يخرجون منها. لقد كان هذا المكان أرعب مكان زرته في حياتي. ولتخفيف ضيق أبراج الموت قمنا بزيارة إحدى الحدائق الفارسية المسجلة في التراث العالمي، وهي حديقة دولة أباد، والتي أنشئت سنة 1747 على يد حاكم يزد محمد طاغي خان. ونجد في الحديقة أعلى بنايات ملاقف الريح في العالم بارتفاع 33 مترا. وبما أن كل شيء في يزد خارج عن المألوف، زرنا الزور خانة أو بيت القوة، وهو المكان الذي يتدرب فيه مصارعو رياضة المصارعة الشعبية، وهي لعبة تاريخية قديمة. طرافة التمرين تتمثل في وجود أحدهم يقوم بالغناء والعزف على آلة الدربوكة الضخمة لتحفيز اللاعبين. مراسل لجنة المخطوطات والآثار والمعمار بقهوة أسماء حسام بودية من يزد. دمتم في رعاية الله.